رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله يتخذ ذال पर जो देखें ज़बर है इसको लंबा नहीं खींचें फिर से पढ़ें वला यत्तखिज़ فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما फिर से पढ़ें लिमा को लिमा नहीं पढ़ें फिर से लिमा तुहाज्जून फिर से या अहलल किताबी وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم
ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. फिर से ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي. फिर से पढ़ें. देखिए इन अवलन नासी सीन के नीचे क्या है ज़ेर, इसको ज़बर नहीं पढ़े. जब वक्फ करेंगे हादन नबी यू पढ़ेंगे. फिर से पढ़े इन अवलन नासी. وهذا النبي والذين آمنوا. والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله. देखें लिमा नहीं है लिमा है. किस तरह पढ़ेंगे? लिमा तकफुरून. लिमा तकफुरून बिआयाति ल्लाहि व अंतुम तशहदून. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل. वक्फ कैसे करेंगे? फिर से पढ़ें. लिमा तलबिसूना. وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وتكتمون الحق
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي फिर से بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء يؤتيه من يشاء والله واسع عليم واسع عليم يختص برحمته من يشاء फिर से सात की पेज को नंबर नहीं खींचे फिर से पढ़ें يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك
युअद्दिही इलैक वमिनहुम मन इन तअमनहु बिदीनारिन ला युअद्दिही इलैक बिदीनारिन ला युअद्दिही इलैक इल्ला मा दुमत अलैहि क़ाइमा फिर से क़ाइमा ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى फिर से औफा क्या है ज़बर है खाली फिर से पढ़ें बला فإن الله يحب المتقين إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة यंज़ुर रा पे जो पेश है ज़ा और रा पे जो पेश है इसको लंबा नहीं खींचेंगे वला यंज़ुरु इलैहिम यौमल क़ियामति वला युज़क्कीहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته